السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الثاني من سلسلة تصحيح امتحان بكالوريا الدورة العادية 2019 مادة المحاسبة والرياضيات المالية مسلك علوم تدبير المحاسباتي. شفنا في الجزء اللي فات الدوكيومون الخاصة بالامورتيسمون. دابا نشوفو الدوكيومون الخاصة بالبروفيزيون pour dépréciation. Donc on a des titres de participation extrait de bilan au 31/12/2017. عندنا l'actif في titre de participation, le brut 345 000, l'amortissement et provision 15 000, le net c'est 330 000. Information complémentaire, عندنا l'achat, شحال شرينا, بشحال الثمن, عندنا الفونت, شحال بعنا, بشحال الثمن, la date و الكور بورسي ديال هاد العام هذا. Voilà. Donc, نمشيو les questions ديالنا. Les questions, c'est compléter l'état du titre de participation annexe numéro 3. Donc, j'ai l'annexe numéro 3. Ou dans l'annexe, fait les titres CD, les titres non CD, les nombres du Olympe Jouge, provision 2018 ou 2017, l'ajustement, dotation et reprise. Donc, tableau على الشكل غادي نديرو غير هذا هنا غنديرو 2018 وهنا غادي نديرو 2017 كيف ما نديرو. هاد البري معندناش دونك ما غنخدموش بها حنايا. اي فوالا. دونك هادشي اللي عندنا. اذا طابلو خدينا غادي نمشيو ناخدو المعلومات اللي عندنا على لي تيتر دو بارتيسيباسيون. فوالا دونك خصنا نعمرو لو طابلو. اذا دونك عندنا هنا لي تيتر دونك لي تي بي سي دي وهنا لي تي بي نون سي دي. شحال بعنا 130 دونك بعنا 130 وكانت عندنا 500 دونك عندنا 500 بعنا 130 بقات عندنا 370 دونك غنجي ندير هنا 370. دونك هاد الخانه ما عندناش دونك ما غنعمروهاش هنا. غادي نجي نشوفو البروفيزيون. دونك البروفيزيون شنو عندنا على البروفيزيون؟ البروفيزيون ديال العام اللي فات 2017 هي 15000 ولكن 15000 على كلشي. دابا انا خصني نفرق ما بين اللي بات وما بين اللي بقى عندي. اذا خصني نعرف هاد 15000 دونك شحال عندي الديبريسياسيون على الوحده. الوحده شحال عندي. اذا غناخذ هاد 15000 بما انها مديوره على كلشي غناخذ هاد 15000 ونقسمها على التوتال اللي عندي اللي هو 500. فوالا دونك 15000 ونقسمها على 500 غادي تعطيني 30 درهم. دونك 30 درهم اللي كانت ناقصاني في الوحده. دونك كانت عندي بروفيزيون ديال 30 درهم في الوحده. اذا غادي نجي للطابلو ديالي وغادي ناخذ 130 وغنضربها في 30 درهم غادي تعطيني دونك هي 3900. غادي نحطها هنا 3900 وغادي ناخد نفس الامر 370 وغادي نضربها في 30 درهم غادي تعطينا 11100. غادي نحطها هنا حتى هي كانت ديال العام اللي فات. اي فوالا. هاد العام نشوفو البروفيزيون ديالو. هاد العام قالنا الكور بورسي سي 690 يعني نفس الثمن باش شريت هو الثمن ديال هاد العام. اذا ما عنديش بروفيزيون بقاو في ثمنهم ما عنديش بروفيزيون. اذا هاد العام ما كاين والو. ما كاين والو هاد العام. دونك ملي ما عندي والو هاد العام اذا عندي ريبريز. ريبريز ديالاش ديال 3900 وهنا عاوتاني ريبريز ديال
11100 إلا جمعناهم غنلقى غوبريز ديال 15000 كاملة ديال البروفيزيون، حيت إلا جمعت الغوبريز ديال هذا مع الغوبريز ديال هذا غيعطيني الغوبريز ديال داكشي ديال البروفيزيون اللي كانت مديورة كاملة. اي فوالا، وهذا هو الطابلو ديالي انا عمرتو. نشوفو لا كيسيون سويفونت. Donc la question suivante, c'est passer au journal toutes les écritures de régularisation relatives au titre de participation. Donc شنو عندي أنا؟ عندي selon هاد le tableau عندي reprise، و selon هاد les informations اللي عندي باللي بعنا هاد 130 وما عنديش داك الديتاي باش بعت لا بنك تي في كذا ما عنديش. اذا ليكريتور اش كيكون فيها غتكون فيها لا ريبريز ديالي، وغيكون فيها هاد الفونت هذا، دونك السورتي ديال هاد 130 تي بي من عندي، دونك خصها تخرج. اذا كيفاش غادي يكون؟ غادي نجيو الجورنال ديالنا. دونك اول حاجه سي لو 31/12 من داك العام. دونك اول حاجه عندي الريبريز ديالي، دونك كندير 2951. Donc, provision pour dépréciation du titre de participation. On a dire la reprise liée 7392. Donc, reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières. شحال عندي 15000 رجعت 15000 كامله. دونك مفرقه تما في الطابلو، ولكن الا جمعتيها غتلقى 15000. فوالا، الا جمعتيها هنا، الا جمعتيها غتزيد على 3900 ديال بروفيزيون اخرى، غتلقى 15000 ديالك. دونك رجعنا 15000 كامله. وفي ميم دات غتكون عندي السورتي ديال هادوك، خصني نحيدهم من البورتفوي ديالي. دونك شنو عندي؟ غادي ندير 6514 اللي هو لا في ان ا دي زيموبيليزاسيون فينانسيير سي دي، وهنا غادي ندير 2510 اللي هما لي تيتر دو بارتيسيباسيون. وشحال المونطون اللي غنحط هنا؟ شحال بعت 130. بشحال شاري هاد 130؟ دونك هنا كندير باش خرجوا بالثمن باش شاريهم، ماشي بالثمن بشحال بعتهم. انا راه بايع هنا ب 700، ما تجيش تضرب 130 في 700. نو، راه 700 هنا راه فيها رباحك ولا فيها الخساره ديالك ولا جو سي با، على حساب المونطون ديالك. انت هاد 130 بعتيها باش كتخرجها من البيلون ديالك ولا من البورتفوي ديالك، كتخرجها بالثمن ديالها باش انت شاريها، ماشي بشحال رابح فيها ولا شحال خاسر فيها. دونك شحال انت شاري هاد 130، دونك هي 130 غنضربها في 690. دونك هي 130 في 690. اي فوالا، غادي تعطيني 89,700 هي اللي غادي نحط هنا. دونك 89 et 700. Et voilà. Donc هنا ساليت لي زيكريتور ديالي، داكشي ديال لا بونك كذا كوميسيون ما عنديش عليه معلومات، اذا ما غنديروش هادشي اللي عندي. دونك نمشيو لا كيسيون سويفونت. La question suivante, donc passer au journal toutes les écritures de régularisation relatives aux créances clients, à la provision pour risque, aux charges et produits. Voilà. Créances clients au main, donc extrait des factures doigts, donc des factures doigts. صيفطناهم الميدو فيد و ايا مود، صيفطنا لهم هاد لي فاكتور مزيان، فيهم الديتاي، فيهم المونطون اور تاكس، فيهم التي في اف، فيها النيت بيي. دونك هذا اكريدي، هذا كان العام اللي فات، وهذا هاد العام. هذا مونطون اور تاكس، هذا التي في اف، هذا النيت بيي تي تي سي. دونك هنا دوني دو لانفونتير ديال 2018. دونك لونتربريز ميدوفيت اللي هي هادي a payé la totalité de sa dette en 2018. Donc خلصات كلشي ديالها. Donc, une provision de 15% du montant total de la facture N77 avait été constituée en 2018.
17. دونك كنا دايرين ليه واحد بروفيزيون ديال 15% du montant total. فوالا دونك غادي نجي خاصني بما انني كنت داير ليه 15% دابا خلصني، اذا لا لوجيك شنو كيقولك انك خاصك تحيدها. وباش كنحيدو البروفيزيون كيف العاده راه كاين درس خاص بالبروفيزيون، كيفاش كنديرو الغوبريز، كيفاش كنانيوليو، كيفاش كنديرو الغياجستمون ديالها والمسائل. دونك كلشي كاين في لاشين غادي تلقاوه هنا. باش نحيد باش نانيولي البروفيزيون دونك كندير غوبريز دونك عندي 3942. دونك هي provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés. وهنا عندي reprise اللي هو 7196 اللي هي reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. المونطون شحال؟ هذا هو السؤال، هو المونطون شحال؟ هما قالوا لي 15%، كنا دايرين عليه 15% du montant total. فوالا اذا غادي نجي غادي ناخذ المونطون توتال. المونطون توتال هو 32,840 32,840 وغادي نضربها في 15% غادي تعطيني 4926. دونك غادي يجي شي واحد وغيكومونطي لي وغيقول لي لا راه قالوا لك المونطون توتال خاصك تاخذ هذا. غادي نقول ليه راه كاين فيديوهات هنا عندنا في لاشين كتشرح البروفيزيون، وباللي البروفيزيون كدار اور تاكس. يضحكوش عليكم بهاد لي مو هادو وهاد المسائل. مونطون توتال اور تاكس مرحبا، ماشي مونطون توتال تي تي سي، مونطون توتال اور تاكس. انا البروفيزيون اللي كنعرفو انك تخدم اور تاكس. الا عندك شي حاجه اخرى راه باقي عندك معلومات ناقصه، حاول ترجع لاشين ان شاء الله وغتلقى لي فيديو ديالك وضبط الامور ديالك. الوغ غادي نجي وغادي نحط المونطون قلنا اللي هو 4900. دونك 4926 حطينا 4926. طيب دونك شنو عندنا عاوتاني؟ قالوا لنا لونتربريز ايا مود en difficulté financière. دونك ايا مود هادي en difficulté financière، هادي يلاه تعاملنا مع هاد العام. دونك ردوا البال en difficulté financière ne pourrait payer que 65% de sa dette. يلا غتخلص لينا 65%. مزيان. دونك عندها ديفيكولتي. اولا هي يلا تعاملت مع هاد العام وبالتالي انا ما كنشكش فيها، ودابا عندها ديفيكولتي دونك غادي نولي شاك فيها. دونك غتولي دو اذا شنو غادا ندير ليها ريكلاسمون، لانني ما كنتش داير ليها بروفيزيون قبل. دونك يلا اول بروفيزيون غندير لها دونك هنا ريكلاسمون. اذا غادي ندير ريكلاسمون ديالي اللي كتكون على هذا الشكل اللي هي 3424 كليون دو تو ليتيجيو، وهنا 3421 كليون. دونك حولتها من الكليون دو تو ليتيجيو. والمونطون اللي كنحط المونطون تي تي سي هذا كامل باش كندير لها الريكلاسمون. اذا المونطون تي تي سي هنا وكذلك المونطون تي تي سي هنا. دابا غندير لها دوطاسيون ديالها، والدوطاسيون كتكون على هذا الشكل اللي هي 61996 dotation d'exploitation et provision pour dépréciation de l'actif circulant au 3942 اللي هي provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés. اي فوالا شحال غادي نحط هنا؟ حنا قلنا ما غتقدر تخلص لينا الا 65%. اذا باش هي تخلص لينا 65% دونك شحال غنبقاو شحال ما غتخلص لينا؟ دونك ما غتخلص لينا 35%، حيت 100% الا حيدنا منها 65 غتبقى لينا 35% اللي ما غتخلصش لينا. وغناخذ المونطون اللي اور تاكس، ماشي هذا كندير به غير غو كلاسمون. دابا انا غنخدم اور تاكس، دونك غناخذ الاور تاكس اللي هو 112680 وغنضربها في 35%. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 39438. هذا هو المونطون اللي ديال البروفيزيون ديالي. دونك سي 3948.
اي فوالا نفس المونطون غادي ناخدو من هنا ونحطو هنا اي فوالا هنا ميم دات اللي هو 31 كذا هنا عاوتاني ميم دات كذلك هنا اي فوالا نجيو نشوفو واش عندنا شي حاجه اخرى صافي هادشي اللي كاين وبالتالي سالينا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دابا غنشوفو البروفيزيون بور ريسك اي شارج اي ريغولاريزاسيون دي شارج برودوي دونك عندنا بروفيزيون بور ريسك اي شارج شنو لا كيسيون قالك باسي او جورنال هادشي ديالها داكوغ سي تري بيان دونك غنجي نقراو البروفيزيون بور ريسك شنو فيها دونك عندنا اكستري دو بيلون donc autre provision pour risque et charge وعندي 24300 عندي واحد l'étoile هنا دونك شنو قالك ce poste correspond à une provision d'exploitation créée suite à un litige opposant l'entreprise à son fournisseur donc هنا اللي مهم عندي هو provision d'exploitation donc la provision d'exploitation كنخدم في 6 وفي 4 هادو هما لي كلاس اللي كنخدم فيهم في 6 وفي 4 6 روبريك 6 وفي لا كلاس 4 فوالا دونك غادي نجي شنو عندي قالك دوني de l'exercice قالك le 11/11 l'entreprise a payé 15230 dirhams de dommages d'intérêt à son fournisseur donc شنو وقع l'entreprise خلصات هادي كانت دايرها هي كتقول راه نقدر نخلص هاد المونطون لان بروفيزيون نقدر نخلص هاد المونطون دونك واحد الاستيماسيون دونك نقدر نخلص هاد المونطون هذا ولكن في 2018 في لو موا 11 هي فعلا ابي واحد المونطون اذا هاد البروفيزيون شنو خصها دير لها خصها تحيد صافي ما بقاش عندها ولات سون اوبجي دونك ما بقاش عندها واحد الهدف واحد الدور دونك خصها تحيد هذيك البروفيزيون اذا ليكريتور ميم دات غادي تكون على هذا الشكل اللي هي دونك 4501 اللي هي بروفيزيون بور ليتيج لان هذا الامر كان مدير على الليتيج وهنا 7195 اللي هو reprise sur provision pour risque et charge لان ولات عندي reprise خصني نحيدها وشحال المونطون اللي كنت داير نشوفو كنا دايرين 24300 دونك غادي نكوليها هنا ونكوليها هنا اي فوالا دونك هذه هي ليكريتور ديالي صافي هادشي اللي عندي على الريسك اي شارج شوفو الريغولاريزاسيون دونك الريغولاريزاسيون تاهي خصنا نديروها le 31/12/2018 la facture N41 d'un montant hors taxe ديال 13600 a été enregistrée et adressée au client Newvet. Donc la moitié des produits finis a été livrée à cette date. Donc si صيفطنا ليه la facture وصيفطنا ليه غير la moitié ديال هاد السلعة هادي. Donc le reste sera livré حتى العام الجاي. إذا شنو غادي يوقع؟ دونك عندي غادي نجي هنا غادي ندير دونك ميم دات وغنجي هنا غادي ندير دونك 71/11 اللي هي فونت دو برودوي فيني بعت واحد البرودوي فيني وهنا عندي واحد 4491 اللي هو برودوي كونستاتي دافونس لان واحد البرودوي تخلصت فيه هو كونستاتي دافونس وما غيمشي ليه حتى العام الجاي وشحال غادي نحط هنا هذا هو اللي مهم عندي لوبيراسيون باينه ولكن شحال غادي نحط هنا دونك نتا هنا حنا بايعين ب 13600 ولكن ليفرينا لي غير النص والنص العام الجاي اذا انت واش غدير هذه كامله حتى العام الجاي نو راه غير النص اللي غيمشي ليه العام الجاي اذا غتاخد 13600 وتقسم على جوج دونك هي 6800 وغادي تجي تحط 6800 ديالك هنا دونك 6800 نجيو لوبيراسيون اخرى نشوفو شنو واقع فيها دونك un véhicule a été
financés par Crédit Bail. Donc la première redevance d'un montant hors taxe de 12 360 a été versée et enregistrée le 29/11, donc enregistré le 29/11. Elle couvre la période donc avec le 1er 12 2018 حتى le 28 2 2019. دونك شنو وقع هنا؟ انا خلصت، ولكن واحد البيريود شنو فيها هاد المونطون غيخلص ليا 3 موا من الاول في شهر 12 حتى الاخر في شهر 2 العام الجاي. دونك 3 موا، يعني هاد العام انا السبيسياليتي ديال لي زيكزارسيس كتقول لي دوي على كل عام بوحدو. انا هاد العام هاد المونطون اللي صيفطو شحال كوفرا ليا غير شهر، وشهر 12 وشهرين بقات الشهر الجاي، بقات عفوا العام الجاي. اذا شنو غادي ندير؟ غناخذ هذا المونطون هذا اللي هو 12360. شحال عندي العام الجاي؟ عندي غير 2 موا، دونك هي فوا 2 مقسومه عندك تقول لي 12 مقسومه غير على عدد ديال الشهور اللي غتكوفري. شحال غتكوفري 3 موا، دونك مقسومه على 3، اذا هي 8240 اللي هي ديال العام الجاي. 8240 ديال العام الجاي. او بصيغه اخرى، انت عارف ان هذا المونطون هذا كيكوفري 3 شهور، اذا خذ هذا المونطون هذا هو خذو اسيدي وقسمو على 3، دونك كل شهر ب 4120. اذا الشهر العام الجاي شحال عندي؟ شهرين. ايوا خذ هذا المونطون هذا وضربه في شهرين، شحال غيعطيك؟ غيعطيك 8240 هي اللي لقينا قبيله. متفقين؟ دابا غنجيو ليكريتور ديالي. شنو انا خلصت قبل؟ اذا هذا واحد غنديرو 3491 اللي هو شارج كونستاتي دافونس لان انا خلصت قبل. وهنا شنو خلصت واحد الكريدي باي اللي هو 6132 اللي هو رودوفونس دو كريدي باي. شحال عندي هنا؟ عندي 8240، دونك غادي نجي نكتب هنا 8240 وكذلك هنا 8240. اي فوالا، وبهذا نكونوا سالينا الدوسي الاول، وغادي ندخلوا في الدوسي الثاني ديال الاناليز كونطابل ان شاء الله في الجزء القادم. والى ذلكم الحين استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.